السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لضبطة المسدس، احنا بنظبط المسدس وبنشتغل بالمسدس ازاي؟ احنا عارفين ان الدهان بينزل من البنتة من هنا والهواء بيخش هنا، الاتنين بيتجمعوا في النقطة دي، بيبدأ الدهان يطلع. وده الهواء بيكون المتوسط بتاعه 2 بار، واللي هو البيز او اللون انا بفتح اللون على الاخر بصراحة، يعني بخلي دي ضغطة على الاخر. دي لو قعدنا لفها ناحيه اليمين هتلاقي ده الدهان ما بيطلعش غير بنسبه قليله. كل ما بتلف بتهوي المسمار كل ما الدهان بينزل اكتر، فانا بفتح على الاخر بخلي اكبر كميه دهان تنزل عادي جدا مفيش مشاكل. والرايه او الشمسيه بفتحها على الاخر. وفي بعض الموديلات في بعض المسدسات يعني يقول لك افتح الرايه على الاخر بس اقفل سنه. اللي مقصود بالرايه ان انا ناخد بالنا. بصوا شايفين الشمسيه عارضه ازاي؟ بص لو قفلنا الرايه مثلا شايفين عملت ازاي؟ انا بفتح دي على الاخر. في المسدس ده بفتحها على الاخر وبقفل كده اهو سنه. ده بلندنج او بلندر معانا. بسم الله ناخد بيه المرمى دي كده. بعد كده ناخد الجزء ده 1 بيز كوت، هيبان في اللون معانا ظبطة المسدس والرايه والكلام ده. بسم الله. هنا في طريقة صغيرة ناخد بالنا معانا. عايزين نعفرها على قدها. بصوا كده، شايفين كده الراية مظبوطة كده اهي. في ناس بتحب تقفل اللون شويه، ناس تحب تعلي الهواء تقلل الهواء تقفل الرايه، ولكن شخصيا بصراحه انا بفتح اللون على الاخر يعني. واي مسدس بيكون له نشره فنيه، ولكن المعروف الرايه بتفتح على الاخر الشمسيه عشان كل ما الدهان يبقى عريض كده تعرف ترش احسن. ان شاء الله ندردش مع بعض كده على اساسيات الرش بردك، اللي هي الديستانس والانجل، المسافه والزاويه والسبيد، السرعه والاوفرلاب او التداخل. ندردش مع بعض كده على بركه الله واحنا ماشيين في الموضوع ده. بمعنى المسافه بتاعه الرش يعني مثلا بتكون حوالي من 10 ل 20 سم. يعني ازاي مثلا؟ المسافه بعد 10 او 15 او 20 سم وابدا ان انا ارش. ده الحاجات دي الفني العادي بيعملها، اي فني بيعملها بدون حتى ما يكون عارف الكلام دوت يعني بص هنا انا قللت ضغط الهواء شويه بس عارف انا بعمل ايه. لكن المعروف ضغط الهواء بيكون ايه؟ بيكون 2 بار، ده كسيستم 2 بار. هنا انا عايز ادي، وبعدين المسافه بتختلف حسب نوع الخامه اللي انت بترشها ونوع المسدس. مسدس HVLB او LVMB. الاتش في ال بي بتقرب ايدك شويه زي ده مثلا، انما ال في ام بي اللي هو زي الار بي مثلا او الترانس تك بتبعد ايدك شويه لان الضغط بتاعه بيكون عالي. اما بالنسبه للزاويه ناخد بالنا هنا كده. الزاويه بص دي زاويه 90، الزاويه بتكون 90، الزاويه 90. يعني انا برش ده كده اهو، ما ينفعش اعمل كده. يعني بص احنا بنرش اهو، بص المسدس بقى زاويه 90 عشان هناخد دي، ما ينفعش اعمل دي وانا عامل المسدس كده اهو. بتغير زاويتك حسب حاله القطعه معاك. يعني ده بص جاي لافف كده اهو، بص جاي عامل كده، ما ينفعش انا اكون عامل مسدس كده اهو وانزل عامل كده. لا، الرايه هتلاقي عملت لك مسمار كده اهو، لازم تنزل تلف بالرايه. مفهومه كده؟ وليها علاقه بالمسافه، ان وانا برش كده اهو المسافه اللي هي الديستانس ده كده اهو. طب دي قربت عليا انا ابعد بالمسدس، هي بعدت اقرب انا احافظ على المسافه ال 10 ل 20 سم. بسم الله نشوف كده اهو. بص كده المسدس بيغير زاويته ازاي اهو، وبيغير بعد اهو. بص كده
نقلب بقى كده اهو، الزاويه تتغير 90 كده اهو، ما ينفعش ارش 90، لازم اقلب كده اهو. اما بالنسبه للسرعه برضك بتختلف حسب بقى يا، ولكن المعروف بتكون متر، بتقطع متر او 80 سنتي 60 سنتي 110 سنتي، حسب برضك نوع المسدس والخامه في الثانيه الواحده. يعني في الثانيه الواحده الشوط ده بيكون حوالي تقريبا 100 سنتي. اما بالنسبه بقى للنقطه المهمه اللي هي الاوفرلاب او التداخل، اللي هو شايفين الرايه دي، شايفين الرايه ديت، ان شاء الله في التعليم المثبت هتلاقوا فيديو بقى تفصيلي عن الموضوع ده اكتر من كده مشروح على السبوره بتفاصيله. المقصود بالتداخل احنا رشنا دي اهو، تمام، ومشينا كده اهو، ما ينفعش اللي انا اجي ابدا تاني كده اهو، غلط. دي بقت واخده 100% ودي 100%، لكن ده يعمل لك تفويت. امال دي تتاخد ازاي؟ تتاخد كده اهو، ده اهي كده صح. دي نص دي يركب على نص دي، او تلتينها يركب على تلتينها، ما تزيدش ولا تقل عن كده عشان تاخد دول. يعني انت لما تمشي بدي كده اهو كده صح، كده الاوفرلاب بتاعك صح او التداخل صح، وتكمل على كده بقى. انا ماشي مثلا اهيا، بسم الله اهو، بص نص دي هيخش فيها في النص التاني اهو، تمام كده يا رجاله. ادي المقصود بالتداخل او الاوفرلاب. نص الرايه تمشي كده، النص التاني يمشي عليها كده اهو، ما ينفعش اللي انا امشي كده وارجع عليها تاني، ده هيسيل مني. وما ينفعش اللي انا ابعد قوي، هيبنط وهيجدر. فهي كلها حاجات مربوطه ببعضها يا رجاله، المسافه مربوطه بالزاويه. اهم حاجه في القصه دي كلها يعني برضك تدريبات، الموضوع تدريبات. يعني احنا شفت احنا رشنا كده اهو، المسدس بقى كده، الرفرف جالنا كده اهو، رحنا احنا عاملين المسدس نزلنا معاه كده اهو، وبننزل بجسمنا. يعني لو احنا نزلنا رشنا في العتبه، تنزل بجسمك ترش العتب، ما بقاش انا واقف كده اهو واميل كده واعمل المسدس كده، اكون فارد رجليا جسمي فوق وانا برش تحت. لا، انزل بجسمك ورش. انا برش هنا اهو، انا ماشي كده اهو، اروح بجسمي كده اهو، رجلينا ثابته في الارض، وبرش الرفرف، اجي كده اهو واروح واطلع بره القطعه وارجع اخش. انا مثلا برش في دوت، هرش ورنيش مثلا زي ما هنشوف ان شاء الله في الورنيش، تتحرك بجسمك مع القطعه وتخلي رجلك ثابته في الارض. يعني رجلك دي توصل رجلك دي في نص القطعه كده اهو، توصل نفسك كده اهو، وتبدا اللي انت ترش، تحرك رجلك دي كده اهو، رجلي تتحرك كده، تروح وتيجي مع القطعه فوق، انت فوق القطعه هتنزل ترش تحت، تنزل ترش تحت. هي كلها حاجات مربوطه ببعضها مع التعود، يعني بدون مذاكره انت ان شاء الله تفهمها، ولكن للعلم بالشيء. يعني المسافه بتكون زي ما اتفقنا 10 20 سنتي، الزاويه بتكون زاويه 90، خصوصا بتعمل مشاكل دي في الكبود او الحاجات اللي زي دي. انا برش بالكبود، يبقى رش المسدس يكون كده اهو، ما ينفعش ارش كبود واعمل المسدس كده، هتلاقي الرايه طالعه لك كده اهو. بص عملت لك، بص ده تقيل ازاي وده خفيف ازاي، ليه؟ لان المسدس مايل كده اهو. بص اهي، بص خزنت لك هنا ازاي، وده مش واقع. انما لما يكون المسدس عادل كده اهو، مش كده عادل بقى، بص كله ياخد زي بعضه ازاي اهي. ده طبعا ياخد وش العفره. كده احنا جاهزين ان شاء الله على الكلير كوت او الورنيش. نزلنا بيه بلندنج او بلندر، اللي مش عارف الحاجات دي هتلاقيها موجوده عندكم على القناه. بعد كده البيس كوت اللي هو اللون، بعد كده ان شاء الله ننزل بقى بالكلير كوت، ونقفل معانا ان شاء الله الاكسرام ده بردك. هنديله بقى الوش اللي هو الرص بتاعه على بركه الله. ده معانا بعد ما الدهان جف طبعا التجراء، نشيل اي اوفر سبراي بقى عشان لو في اي عفره هنا هناخد بالنا هنا. بصوا كده شايفين، بس نشيل لنا اي اوفر سبراي بقى. طبعا مع الهواء يكون افضل، يعني تمشي هواء كده مع التجراء 100 100.
ده مسدس. اللي فات كان اتش في ال بي، ده ال في ال بي، يعني ده موصف لنا كده الرايه بتاعته نفتحها على الاخر ونرجع ايه ربع لفه كده اهو او لفه كده حسب ما الدعم الفني يقول لك او مكتوب في النشره الفنيه. نفس الاساسيات هي ما بتتغيرش بردك في الرش. ضغط مهلوه معانا 2 بار اهو 2 بار، ونبدا نرش الورنيش. المسافه من 10 ل 20 زي ما اتفقنا، والمسافه بتختلف حسب الحاجه، يعني الحاجه لو قربت عليا احافظ ابعد انا عشان افضل محافظ على المسافه. والزاويه هنا تبقى 90 كده اهو، هنا ما ينفعش تبقى كده اهو، لا لازم اعدل عشان تبقى الزاويه عموديه. السرعه ما ينفعش ان انا اكون ماشي بسرع في حته وابطأ في حته او مجاري او مبطأ، لا السرعه ثابته. دي ان شاء الله الحاجات دي مع التعود والتدريب. والاوفرلاب نفس ما شرحنا في البيز هو الورنيش، عشان نقول ده احنا عشان خاطر نتجنب مشاكل الرش اللي هي زي الاورنج بيل او التجدير او التسييل. اما بقى لو حصل معاك الحاجات دي هتلاقيها ان شاء الله فيديوهات بردك مفصله عندكم على القناه، لو كتبت في شريط البحث ازاي نعالج الاورنج بيل والحاجات دي هتلاقيها عندكم. بسم الله. بص هل واحنا بنرش كده عمالين بنفكر وبنراجع المسافة الزاوية الديستانس اللي مش عارف ايه؟ لا طبعا، ولا في دماغنا الكلام ده كله. ليه؟ انت الحمد لله خلاص يعني بقت متمكن، مش يعني حكاية ايه تكرار بقى، تكرار. انت خلاص من كتر الاستمرارية، وانا هقعد بقى كل ما هاجي ارش هقول الزاوية واقعد اجيب مسطرة واقيس والسرعه لا دي حاجات انت مع الوقت بتلاقي نفسك خلاص اتدربت عليها. بسم الله. ده الكلير كوت يا رجاله الورنيش ماشي بص هننزل اهو الوش اهو، بص راقب الزاويه والسرعه بدون ما نركز. بص ناخد بقى الشفه من تحت. زي الفل اهو، تسلم ايديكم. ونفس القصه هنا اهو. بص المسدس بيلف ازاي بص المسدس عامل ازاي، بتغير حركه المسدس حسب الشغلانه اللي في ايدك. يعني ممكن شغلانه كلها متطلبات ضغط هواء معين وطريقه رش معينه وده يختلف عن شغلانه تانية، وانت ممكن توصل لطريقه بعيده عن الكلام ده كله. تسلم ايديكم يا رجاله. تسلم ايديكم. تاني وش كلير كوت. بسم الله. وطبعا في بقى الكونكشن اريا يا رجاله اللي هو لحام الورنيش، ده بقى تلاقوه ان شاء الله مشروح لوحده بردك في اكتر من فيديو، اللي هو ازاي نرش اكتر من قطعه. يعني احنا بص قطعه واحده، بص بنطلع بره القطعه بص ونرجع نخش جوه القطعه تاني، اطلع ارجع خش جوه القطعه تاني.
اطلع ارجع خش جوه القطعه تاني. بص والهواء شغال معاك، لكن مفيش دهان بيطلع، مفيش دهان بيطلع. دهان بيطلع بندوس على الدهان الكامل امتى؟ لما بنيجي نخش جوه القطعه. تسلم ايديكم. الصلاة على النبي. عاش يا رجاله. تسلم ايديكم يا رجاله. عاش. نيجي ناخد بالنا هنا كده. طبعا هتلاقي فرق اللمعه ده لسه بقى، بس احنا عايزين نبص ايه على شكل الورنيش. هنا بصوا يا رجاله، انا هناخد بالنا. بصوا شكل الورنيش، واخدين بالكم يا رجاله؟ من كده ايوه. تسلم ايديكم يا رجاله. بفضل الله تم كده الموضوع. اللي نوصل بشكل الورنيش اللي هو شكل البونطه، يعني ان هو بيكون نفس الشكل. ايه انت بتشوف نفس الشكل. دي حاجات بقى ايه هتلاقوها لوحدها ان شاء الله، ما يعني مشروحه برضك لحام الورنيش. اللي مقصود بيه اللي احنا لو بنرش باب وباب، بابين جنب بعض بيكون في فاصل، ازاي نعمل اللحام بتاعنا بقى عند الفاصل ولا جنب الفاصل ده، يعني عشان ما نطولش بس. فان شاء الله يا رب كده يكون فيديو سهل ومفيد. لو عنده اي اضافه اي استفسار يسيب لي اخواته في التعليقات. ما تنسوناش في دعوه حلوه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.